السلام عليكم المتتبعين ديالي، اخباركم؟ لاباس عليكم؟ كيف بقيتوا؟ الحمد لله على كل حال. شكرا شكرا لكم بزاف بزاف، شكرا على المتابعة اللي كتابعوني، الله يخطيكم عليا. واخا بعض شي ناس راهم تخلاو عليا لان المشاهدة طاحت شي شويه، مبقاوش الناس كيتبعوا بزاف، ولكن داكشي اللي بقى تبارك الله، داكشي اللي كيبقى على خاطركم ماشي بالسيف. اللي تابعني مرحبا، واللي ما تابعنيش حتى هو مرحبا. المهم الا بقاو لي صحاباتي والناس زوينين وهذا مرحبا بهم. واخا كنتمنى زعما تكون المشاهده، وكنتمنى زعما كنشوف راسي ما درت لكم حتى شي حاجه، عادي. ديك الفيديو البارح، الفيديو اليوم، بحال بحال. علاش ما بقاوش كيتبعوا؟ ما عرفتش علاش. المهم على حسب. دابا راني في البيت ديال يوسف، دخلت للبيت ديال يوسف وبان لي ال plan ندير فيه فيديو، ودخلت للبيت ديال يوسف وتفكرت يوسف بزاف صراحه، توحشتو. وهو كان دائما كيغني لي وكيقول لي كي دايرة العيشة بلا بك الوالده، واحد الاغنية ديال قيله الستيه الله اعلم. وانا غادي نقول له كي دايرة الدار بلا بك يوسف. ما هي اغنية حتى ديال شي واحد خارجه من القلب. هادشي اللي كاين، واللي عنده وليدات الله يخليهم له كيف ما بغاو يكونوا، وليداتك وليداتك، يدك منك واخا تكون مجدامه. هادشي اللي كاين، والحمد لله مرضي ومهدي ما داير لي شي باش ما نكونش نقول زعما واخا هو قبيح انا كان هذا، لا ما كاينش صراحه، غير زلت لسان وصافي. المهم ما علينا. بغيت واحد النداء غادي ننادي واحد المراة مسكينه في اكادير. هاد المراة كتسكن في اكادير، في مدينة اكادير، عندها ولد، انا نسيت سميتو، غادي تسمحوا لي نجبد سميتو باش نكون داكشي هو هذاك. غادي تسمحوا لي قطعت الفيديو باش رجعت ال audio اللي صيفطات لي المراة باش تكون المعلومة صحيحه. المهم واحد الولد مسكين من مدينة اكادير، حرق، مشى حرق لفرنسا، وكان الله اعلم كيتواصل مع امو، عارفه فين هو، ودابا تقطع الاتصال بيناتهم حيت داك الولد مسكين مشدود في الحبس تما في فرنسا. وملي مشدود، ما لقاش كيفاش يدير يهضر مع امو، ما لقاش كيفاش يدير يهضر مع امو، وخايف على امو، عارفها غتهول عليه. وهاد المراة مسكينه اللي صيفطت لي هاد ال audio حتى هي ولادها تما كانوا في الحبس وخرجوا، وهما اللي خرجوا عطاوها هاد المعلومه، وقالوا لها عز عليهم داك الولد، قالوا لها كيبكي مسكين تيخمم في مو، كيقول امي دابا راها يحسبها مت. المهم حتى نتوما عندكم وليداتكم، ورغب ديك الولد، قالوا له عطيك السر فاش تخرجي الا لقيتي كيفاش دير تصيفط لامي ولا دير لها تصيفط لها شي حاجه. المهم ما كرهتش امي تعرف بلي راني غير مشدود ما ماتش، هو راه غير مشدود ما ماتش. ان شاء الله دابا يدوز المدة ديالو شنو ما كان. قال لك غدا غير شي les bêtises، يعني غير شي حاجة خفيفه، غير حيت هو ما عنده لا وراق لا والو شدوه. دابا يخرج ان شاء الله، يخرج عند مينتو ويتواصل مع مينتو، وهادشي كله دابا يدوز ان شاء الله. هاد الولد سميتو اشرف، في عمره 25 عام. هذه رسالة للناس ديال اكادير، اللي عرف ولا اللي سمع ولا تسمعني مو ولا ما عرفتش، كنتمنى هذا ال message يوصل. واللي بغى يدير شي نداء في شكل واحد اخر باش يوصل لمو، عرف شي حاجة ما يدير يديرها. انا هادشي اللي عرفت قلت نقولها في الفيديو، وفي يد الله، في يد الله. سميتو اشرف، في عمره 25 عام، كيسكن في اكادير، المدينة بالضبط ما قالوليش، الكنية ما قالوليش. هذا هما المعلومات اللي عرفت. كنتمنى مسكينه توصلها شي اخبار وتعرف بلا ولدها راه ما ماتش، راه غير مشدود، وهو مسكين تا هو راه تما كيتعذب على اجل امو، وكيقول امي غادي يحسب راني مت. هادشي اللي كاين. وكما قلت لكم اللي عرف يدير شي نداء واحد اخر يديرو في سبيل الله. الله يحسن العوان، لا ليه مسكين هو ولا لمو. ونتمناو ما يكونش شي وقت طويل، يكون شي وقت قصير دغيا تعرفوا فين هو. وهادشي اللي كاين، وشكرا لكم كامل، كل من ساهم شي مساهمة الخير، شكرا ليه بزاف بزاف. غادي نرجعوا للموضوع ديالي، علاش كنت حطيت، علاش انا درت هذا الفيديو. الموضوع ديالي سيادنا هو سمعت الفيديو ديال يسرا، شفنا التعاليق اللي فيهم، شفت شحال شفت ديال المنتقدين هضروا عليها هادشي هذا، من السبب الخلاف اللي مختلفة لبنى ويسرى. هي حتى شي دار ما كيكونش فيها المشاكل، وحتى شي دار ما كيكونش فيها الخلافات، ولو ما تكونش مرتباهم ولا ما تكونش امهم، كيكونوا الخوت بعضياتهم وكيكون عندهم الخلافات. هادشي راه عادي جدا. غير علاش زعما ما كنعممش، ماشي كلشي، اني ما كنعممش. علاش زعما المتتبعين تيخلقوا هاد الفتنة، تيخلقوا هاد المشاكل؟ علاش؟ هو مسالة عادية. ايه حنا كنديروا معكم، كنشاركوا معكم حياتنا، كنشاركوا معكم مشاكلنا، ايه، ولكن كل حاجة ليها حدود. عاوتاني كيكون شي خلاف بسيط، معنا علاش؟ الحمد لله ما كايناش شي حاجة، علاش غادي نخرجوها لليوتيوب؟ ما عندنا لاش. شي حاجة بسيطة هكا ما بين العائلة، شي باس ما كان، كيبقاو حاطين علاش ما قالتلكش مرحبا، علاش ما مشيتيش، علاش ما جيتيش، شوف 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 فاطمة زهره كي جالسة حدا لبنى، شوف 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 كي كدير الشوفه ديال اليسرى مع لبنى. هادشي زعما بصراحة كون كان بلاش منه، كون كان بلاش منه. كيفاش دابا شنو قصدكم من هادشي بعدا؟ اصلا شنو قصدكم من هادشي؟ شنو الغرض من هادشي؟ شنو الغاية من هادشي؟ واش يندو يدابزوا بعضياتهم؟ واش يندو يديروا شكايات بعضياتهم، شي يشكي بشي وتنوض الفتنة؟ واش يندو يتقاتلوا ويترايشوا بعضياتهم؟ شنو الغاية من هادشي؟ علاش ما نخليوهمش في حالهم؟ هذيك راها بدارها الحمد لله، لبنى ما عطلاش على يسرى، راها في دويرتها الحمد لله. يسرى ما عطلاش على لبنى، راها في دويرتها. يعني حد ما عطل على حد، وحد ما محتاج لحد. الا كان شي خلاف بسيطة دابا مع الايام غادي تدوز، ولكن بالوجود ديال هاد الشيء ديال شوف شوف شنو كدير، انا قلت لك ما كتبغيكش، انا قلت لك ما ديريش، انا قلت لك ما تمشيش عندها، انا قلت لك شوف كي كدير الشوفه، شوف كي كدير الحركة، هادي قالت مرحبا بكم وما قالتش مرحبا بلبنى. يا هاد الناس اتقوا الله وعرفوا ان الله حق، وان هاد الشيء غنتحاسبوا عليه. اتقوا الله. دابا يتصالحوا، الا كان بيناتهم شي خلافات دابا تدوز الايام، كتنسي منين تدوز الخلافات. ماشي هي هما الخلافات كاينين والناس كيزيدوا عويدات ويزيدوا فخرات، ويزيدوا عويدات ويزيدوا فخرات، ويزيدوا عويدات ويزيدوا فخرات، يعني المشاكل ما غتسالاش. يعني هما ما عمرهم يوليو يتصالحوا، يعني يزيد كل وحده غادي تشد من جهة الاخرى في قلبها. علاش هادشي؟ وتبارك الله دابا تصيبي الناس بعقلهم، ناس محترمين، ناس يعني الناس هذاك ما تختار وتجبرهم كيدخلوا في هذه المسائل هذه ديال ما بين البنت ومرت باها. علاش؟ زيدوا قولوا كلام الخير، خلي الامور تمشي كما بغى الله. ايه كتفرجوا فينا، ايه حنا دايرين كنعطيوكم اخبارنا، ايه كنخرجوا اسرارنا، كنخرجوا مشاكلنا، ايه، ولكن من تكون واحد المشكلة بسيطة الحمد لله ما هي شكاية، ما هي مقاتله، ما هي مريشه، ما هي، وخليو شي شوية ديال كما كيقولوا الماء منين يدوز. يقدروا يدابزوا هاد النهار ويتصالحوا غدا، يقدروا يدابزوا هاد النهار يدوزوا واحد الشهر ولا شهرين، ولا يجي شي عيد ولا يجي شي مناسبة ويتصالحوا. ايوا ملي يتصالحوا هما نتوما فين ديروا وجهكم مثلا، او فين غديروا رايكم في هاد الشيء، فين غديروه؟ زعما صراحة حشومه هاد الشيء، حشومه هاد الشيء، ندخلوا ما بين الظفر واللحم، حشومه حتى لهاد الدرجة. ها الفرزيات ما بين الزنوبه والبنات الاخرين، ها الفرزيات هادي كاع. زعما نتوما هاد الذكاء ذكيين كثر من القياس، كتعرفوا الشوفه. والحركة والجلسه وهادي وهادي، هادشي كله زعما نتوما كطيروا فيه. ايوا وشنو خليتو باش غتلاقاو الله؟ وشنو خليتو باش تاخذوا شوية الاجر؟ يا حنا ناخذوا غير السيئات، ما ناخذوش الاجر. علاش ما تاخذوش الاجر؟ علاش ما ديروش نفسكم ما سمعتوش؟ لا، واخا لبنى مثلا قالت شي حاجة في يسرى ما نوصلوها لهاش، واخا يسرى قالت شي حاجة في لبنى ما نوصلوها لهاش، باش تهدن العافيه، باش يهدن المياه تبقى ماشية في مجاريها. الايام هذه ولا ما يمكن لهمش يبعدوا على بعضياتهم، ما عندهمش كيفاش، ما يمكن لهمش يتقاطعوا على بعضياتهم، واخا يتقاطعوا واحد المدة صغيرة ويرجعوا ماشي مشكل. كما العائلات كلهم، ماشي غير هما، العائلات كلهم راه كيوقع خلافات، الخوت بعضياتهم كيوقع خلافات، البنت وخوها دائما الدباز، دائما المشاكل. نهار اللي كتزوج كيحماق عليها خوها ويوقف معاها ويشري لها ويجيب لها ويتسخر لها وهذه، صافي كتزوج كتنسى داك المشاكل اللي كانت بعضياتهم. البنت كذلك عاوتاني ملي كيتزوج خوها عاوتاني كتنوض وكتوقف معاه، واخا كيكونوا الخلافات بعضياتهم، ودير ال cadeau وتسبق وتجري وتجري له في عرسو وتجري له في شغالو. ايوا صافي، الله يجعل القلب سميح. او حنا الا كانت شي خلافات ما بين يسرى ولبنى خصنا نبنيو عليها الشكايات ونبنيو عليها المشاكل ونحاولوا تكون الحرب ما بيناتهم ونحاولوا يتقاتلوا مع بعضياتهم. لا، حشومه حشومه. الناس اللي بعقلهم راه ما تيفكروش هكا، الناس اللي بعقلهم راهم ما يدخلوش في هذه المسائل هذه. البنت ومرت باها نحاول لقينا شي مصلحة مع بعضياتهم، ايه لقينا ما نحببوا مع بعضياتهم هذه في هذه. مثلا تقول لي لبنى شي حاجة على يسرى، نقول لها لا، وحتى هي كتقول فيك غير الخير، وحتى هي ما نساش ديك الحاجة درتي معاها، وحتى هي وحتى هي. شدتني مثلا يسرى وقالت لي خالت لبنى ولا هذه ولا هذه، لا وتا لبنى راه كتقول فيك غير الخير، وتا لبنى زعما توحشاتك ولا هذه ولا هذه، يعني شي كلمة طيبة اللي غتخلي قلب هذيك يتلين شوية وكذلك قلب هذيك. وهكا هكا خصنا نكونوا، هكا خصنا نكونوا حنا المسلمين لبعضياتنا. اما باش نزيدو في خرات الهادي ونزيدو في خرات الهادي ونشعلو هادي ونشعلو هادي، هذا راه شي راه حرام، وما عندكمش فين تمشيو عند الله بهذا الشيء هذا. اللهم اغفر لي ولكم. ولهذا الله يهدينا جميعا. انا براسي عندي الاخطاء ديالي وعندي الغلط ديالي، ونتمنى ربي يسمح لي ويغفر لي، وانتم كذلك يغفر لي ولكم وللمسلمين اجمعين. الله يجازيكم بخير. حاولوا شوية شوية ما تخلقوش الفتنة ما بين العائلة، ما بين العائلة، ما بين الخوت، بزاف هادشي بزاف. باقي غير شوية وتقولوا عاوتاني تعاودوا تشوفوا شي شوفه ما داراش بوكريشه هي هذيك، يسرى ما بقاش كتجي عند بوكريشه، بوكريشه ما بقاش كيمشي خرج مع يسرى، عاوتاني تبلبل. علاش ما نكونوش غير مسالمين ونحطوا الفيديوهات زوينين، وشي يمشي مع شي وشي يجي عند شي؟ ما مشاش اسيدي الله يسامح، نوبه واحدة اخرى، الايام ايام الله طويله. ايوا نقول حتى العيا نقول الله يهدينا جميعا والمسامحه جميعا، وحاولوا تنقصوا من هذا الشيء باش الناس يعيشوا بسلام. وهذا الشيء اللي كاين، هذا هو الفيديو ديالي ديال هذا النهار. نتمناو يكون وصل قصدي، القصد ديالي يكون وصل، وما تاخذوهاش مني نقل الصواب. انا غير كنهضر وانتم تعرفوا كل واحد كيتعلق من عرقوبه. انا ماشي مخزنة نحكم عليكم، ولا ماشي الله سبحانه وتعالى غادي نغفر ولا نسمح ولا ما نسمحش، داكشي كيبقى بينكم وبين مولاكم. انا غير شي شوية واسطه خير، واسطه خير. الله يجعلنا نكونوا ندخلوا في الخير ماشي في الشر. وبسلامه عليكم، فيديو واحد اخر ان شاء الله.